السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف حالكم؟ أتمنى أن تكون أحوالكم جيدة يا رب. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم خاصة بتسمين الصدر وإزالة كل الترهلات التي يكون موجود بالصدر بسبب الرضاعة أو لا تقدم في السن أو لا نقصان في الوزن بشكل مفاجئ أو لا زيادة في الوزن بشكل مفاجئ. فاليوم إن شاء الله ستكون وصفة خاصة فقط بكل من تريد زيادة أو لا تسمين الوجه أو لا الخدود أو لا تسمين فقط الصدر. هذه الوصفة كتعطي نتائج أكثر من منطقة ديال الصدر وتسمين الوجه. فإذا كنت أول مرة تزوري القناة فلا تنسي الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للتوصل بكل ما هو جديد، وأيضا لا تبخلوا عليه باللايك والإعجاب، وشكرا لكم دائما على المتابعة. فاليوم إن شاء الله ستكون وصفة طبيعية، وصفة جد سهلة بمكوناتها موجودة لديكم في البيت، فما عليكم سوى تجربة هذه الوصفة. فبالنسبة لمكونات الوصفة سأحتاج إلى فازلين. كما نعرف أن الفازلين فهي جيدة للبشرة وجيدة للجسم بدورها كتقوم بتبييض وأيضا تقوم بترطيب الأماكن التي تكون موجود بها جفاف. وأيضا مكون سحري في هذه الوصفة الذي يعطي نتائج سريعة جدا ونتائج رهيبة في ظرف قصير جدا. المنطقة ديال الصدر والمنطقة ديال الوجه أو لا تسمين الوجه هو بودرة ديال الخميرة. كما نعرف أن البودرة ديال الخميرة كتقوم بالزيادة في الوزن وتسمين المناطق التي قمتي بوضع هذا البودرة عليها. فمهم البنات البودرة تصيبوها موجودة في المحلات التجارية الكبرى، فيمكن لكم تاخذوا حبوب الخميرة طحنوها. إذا لم تكن موجودة لديكم فقط تكتفوا ببودرة ديال الخميرة العادية اللي كتستعملوا. فبزاف كيجوني بعد الرسائل أن الخميرة كدير الدود الوجه ولا ما عرفت ما بين الجلدة والعظم. هذاك مجرد كلام فقط، لانه كثره الاشاعات كتخلي الحاجه انها بزاف البنات كيبتعدوا عليها لو كانت كدير الدود، لو كان منعوها. فالمهم حنا كناكلوها حسب لك الا وضعتها الجسم ديالك عاد غدير لك الدود ودير لينا الدود الداخل، وحنا كناكلوها بشكل يومي. هذا كتجيني مجرد كذب، لانني بزاف انا استعملتها في وصفات خاصه بالشعر وما لما درت لي الدود استعملتها في الجسم ديالي واحد الفتره وما درت لي حتى شي مشكل عادي، بالعكس هي كتفتح وايضا كتقوم بنفخ المكان. فبالنسبه للطريقه جد سهله، كتاخدي فازلين ملعقه الا كنتي بغيتي توجدي كميه كبيره وتحتفظي بها وتبقاي تستعمليها، لكن ما ننصحكش بها لانه الخميره ما كتبغيش تبقى مده طويله، فقط توضعي الكميه وتستعمليها انت واللي معاك في الدار، خواتك ولا ام ديالك. كتاخدي ملعقه من الفازلين كتضيفي لها نصف ملعقه من بودره ديال الخميره. كيف ما نعرفوا ان الخميره دائما كتقومي بالدوبل ديال الفازلين، اذا وضعتي ملعقه من الفازلين توضعي فقط نصف ملعقه من بودره ديال الخميره. فكتقوم بخلط هاد المكونات جيدا. من بعد كتوضعيها تماصي بها الخدود ديالك الا كنتي بغيتي تملئي الوجه ديالك او لا الصدر ديالك، كتقومي بمساج دائري كتابليكي هاد الوصفه، ومن بعد كتركها لمده ديال ساعه وكتداومي على هاد الوصفه بشكل يومي حتى كتحصلي على النتائج المرضيه، وحتى كيتملؤوا لك الصدر ديالك او الخدود ديالك. من بعد كيمكن لك تبعدي عليها ولكن بشكل تدريجي باش ما ترجعيش في الوزن وباش يبقى تحتفظي بالشكل ديال الصدر ديالك او الخدود ديالك. هذا هو السر باش ما تضعفيش من الاماكن اللي وضعتي لها هذه الوصفه. فوصفه سهله جدا، مكونات بسيطه لديكم في البيت يمكن لكم تعتنيوا. كما نعرف ان بزاف السيدات كيعانيوا من هذا المشكل ديال النحافه في الصدر ديالهم، حابين انهم يكون عندهم صدر ممتلئ او لا خدود ممتلئه، ويمكن لهم يطبقوا هذه الوصفه لانها بسيطه جدا وتعطي مفعول سريع جدا. فكنتمنى ان الوصفات يكونوا كاينه للرضا ديالكم. فاذا كنت اول مره جديده تشوفي القناه او لا الفيديو ما تنسيش تدخلي للقناه وتشوفي لي فيديو كاملين لكم في القناه كلهم مجربين وصفات ناجحه 100%، وان شاء الله غادي تجربيها وتعطيك نتائج باذن الله. ونقول احبابي الاعزاء السلام عليكم، كنتمنى نكون فدتكم واستفدتوا معايا في هذا الفيديو. ما تنساوش لايك ديالكم وتبارطاجيو الفيديو مع اصدقائكم باش كلشي يستافد ويسعوا من الفائده، وايضا اقتراحاتكم اسفل الفيديو. ونقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع وصفه جديده. والسلام عليكم.